بدي أعطي نصيحة عن الثقة. Please. احذر أن تسلم لغيرك زمانك فيصبح من كل من خلفك أمامك، فالحقير لا يكفيه دمارك بل يبني نفسه من حطامك. ما في ثقة بين الناس أبدا. ما في صداقة. في صداقة الصديق المزيف كالظل، يكون معي عندما أكون في الشمس ويهجرني عندما أكون في الظلام. هلا جبران خليل جبران. مين عم يعطي أمثال أقوى؟ مين عم يعطي حكم أقوى؟ ميا أو جيجي؟ اتصلوا فينا واعطونا رأيكم. نحن أنا ما بقارن حالي بحدا. أنت؟ ما بقارن حالي بحدا. ما يعني عم بتقولي انه انت اهم من جيهان؟ لا ما بقول، انا ما بحكي عن حدا شيء، بس انا وهي هي، كل حدا عنده caractère وشخصيته. بس لا انت سأبقى انا وسيبقى رأسي عاليا في السماء، ليس تكبرا ولا استعلاء، وانما ثقة في النفس وكبرياء. جيهان انا ما بدي افتن، ما بدي اعمل مشاكل، بس لا، بس عم بتقول ميا عم بتمرق انه انا قلت لها انت وجيهان، قالت انا لا اقارن. شو بتقولي لها جيهان؟ أنا بلاقي عادة يلي الإنسان يلي بيحكي كتير بيعرف القليل، واللي بيعرف القليل بيحكي كتير. لحظة لحظة لحظة. حمى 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 حمى. يلا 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 جيهان، يا جيهان، يا جيهان، يا جيهان، حمي حمي، بدي اركب المشكل، بدي اركب المشكل. ميا. اصبر على كيد الحسود فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل من نفسها إن لم تجد ما تأكله. جيهان أنت لك حق الرد. قالت لك انه انت يعني عم تحسديها. ايه بلا اكثر شوي. شوش؟ شو اسمها؟ شو اسمها؟ ذكرني باسمها. يا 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 يا. طلعت فيي هيك هالنظرة الدونية، خليني أقول وصفها هيك، قالت لي شو اسمها؟ من لا يراني نورا في عينيه لا أراه ترابا تحت قدمي. يا ربي! يا ربي! جيهان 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 لها حق الرد. جيهان دخلك بتعرف كم ديك صدق انه ما بتطلع الشمس الا ما يصيح. يا ربي! جيهان جيهان. اذا جيهان بكل محبة عبالك تحلشيها لميا هلا الوقت. بكل محبة، اذا ميا بدك تفضغي لها راسها هلا هلا الوقت. حبيبي فؤاد انا بعدني قلت لك انه مستوى. ما يا ربي. صدقني فؤاد كنت سبق وقلت لك انه ما بعرف اسمه. صبايا يا صبايا فهمانين ال program غلط يا صبايا. ما حدا يخلط بين شخصيتي واسلوبي، شخصيتي هي انا واسلوبي بيعتمد على اي شخص. جيهان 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 ما عم بفهم عليك ولا كلمة، بس معك حق. ميا قل ما شئت في مسبة عرضي، فالسكوت عن اللئيم جواب، لست عديمة الجواب ولكن الأسد لا يرد على الكلاب. صبايا، لكن كلنا سمعنا المشكل تبع الصبايا. في كتير فرق، وفرق كتير شاسع بين الصراحة والوقاحة، وأنا ما رح نزل مستواي لإلك. لكن محليلي أنا ونوال. رجع الله اياكم، كان مشكلكم هيك مهضوم وطبيعي. كبير. لكن مثل ما شفتوا المشكل القاسي بين جيهان وميا. بعد ال break بنشوف التحليش والخبيط بالبوكسات بعد ال break.